حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ بصوا بقى، دي اخرة اللي ما يتغداش بيجي لازم بالليل كده يعك زي كده. انا ما اتغديتش في اليوم دوت، فقررت ان انا بالليل كانت الساعة 9 ان انا اعمل اكل ونفسي اكل كشري. فحطيت بصل وزيت وكمان نوعين المكرونه اللي شايفينهم دولت وهحمرهم. عندي بقى شويه رز وشويه عدس اصفر زي ما انتم شايفين. هبتدي ان انا احطهم على الكلام دوت، على المكرونه والبصل اهو كده. وهبتدي ان انا اشوحهم، بس حطيت معلقتين صلصه، ملح، كمون، كزبره ناشفه، بس مش حطيت حاجه اكتر من كده. هبتدي ان انا اقلب كويس جدا المكونات دي في بعض، وكمان اقلب الصلصه مع المكرونه والكشري. طبعا حطيت ميه سخنه، وهسيبه لحد ما يتشرب واوطي واحط عليه الصاجة. حطيت معلقة زيت، حطيت توم مفروم زي ما انتم شايفين. بعد كده هبتدي ان انا احط الطماطم، دي طماطم متسلسلة. هبتدي ان انا اخففها شوية بشوية مية سخنة، اخففها كده. هحط بقى خل، ملح، كمون، كزبرة ناشفة، شطة. زي ما انتم شايفين كده الرز بقى يعني اتشرب خالص. طبعا وطيت خالص عليه وحطيت الصاجة. رز مفلفل وبجد يعني طعمه روعة. زي ما انتم شايفين كده طبق الكشري خلص، سهل جدا وسريع بجد. لازم تجربوه تعملوه وجبة غدا او وجبة عشاء اللي يريحكم. بجد المكرونة فيه طعمها حلو جدا ومستوية، ما تقلقوش. كمان ممكن تحمروا بصل وتحطوه على الوش. اكله جميله جدا جدا، انا بحبها جدا. اتمنى تجربوها وان شاء الله باذن الله هتعجبكم. كمان ممكن ان انتوا تاكلوها ساده كده، تاكلوا الكشري ساده كده لو مش حابين تحطوا شطه او صلصه عليه، برضو بيبقى طعمه حلو جدا. وزي ما انتم شايفين مفلفل. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.